التمرين رقم 4. A, B, C, D est un losange de centre I. Soit T la translation qui transforme A en B. Première question, construire une figure. Deuxième question, construire J, l'image de I par la translation T. Troisième question, petit a, déterminer l'image de l'angle AID par la translation T. Petit b, en déduire que le triangle BGC est rectangle. Quatrième question, déterminer l'image du cercle E de diamètre DB par la translation T. التمرين كما يلي: A B C D معين مركزه E. لتكن T الإزاحة التي تحول A إلى B. السؤال الأول: أنشئ الشكل. السؤال الثاني: أنشئ النقطة G صورة النقطة E بالإزاحة T. ثالثا السؤال ألف: حدد صورة الزاوية AID بالإزاحة T. السؤال باء: استنتج أن المثلث BGC قائم الزاوية. السؤال الرابع: حدد صورة الدائرة E التي قطرها القطعة DB بالإزاحة T. أولا لوزونج معين. شنو هو معين؟ Un losange est un quadrilatère dont les côtés ont tout la même longueur. بمعنى معين هو واحد الرباعي الأضلاع ديالو كاملين متساويين. يعني مثلا A B كتساوي B C كتساوي C D، يعني متساويين كاملين. إلي دياغونال وقطراي ديال هذا المعين متعامدين ويتقاطعان في المنتصف. بمعنى المعين غادي نرسم مثلا انا واحد القطعه، مثلا نبدا انا مثلا A مثلا، ولا ندير انا هنا A، قول مثلا نبداو حنا هكذا A B مثلا، وبغي ندير نقطه C، راه خص المسافه A B كتساوي المسافه B C. مثلا نديرو مثلا هكذا، ها النقطه C مثلا، ايوا النقطه دي عاوتاني السي دي راه خصها تساوي المسافه بي سي. اذا خصني ندير بالبركار غادي ناخذ المسافه من هنا غادي ندير القوس من هنا، عاوتاني ندير القوس. اذا المعين هو هذا، خص تكون نفس المسافه. جيد. ولي دياغونال، اذا لي دياغونال ديال هاد لوزونج ا بي سي دي، يعني اللي هما ا سي و بي دي، غيتقاطعوا لينا في لو سونتر اللي هو اي، ولكن كيكونوا لينا لي دياغونال كيكون لينا واحد الزاويه قائمه. جيد. إذا فوالا غنرسمو حنا لو لوزونج A B C D، بحيث A B كتساوي B C كتساوي C D كتساوي A D. راه A B C D تاع لوزونج في نفس الوقت هو متوازي الأضلاع، ولكن الأضلاع راه كاملين متساويين، ولي دياغونال اللي هما A C و B D متعامدان وكيتقاطعوا في النقطة دو سونتر I. إذا غيتقاطعوا لينا في النقطة I، بحيث هنا عندنا زاوية قائمة. construire J l'image de I par la translation T. اجيو نشوفوا حنا الاولى translation T شنو هي. la translation T la translation qui transforme A en B، يعني تحول A إلى B، يعني من A ل B، يعني دو فيكتور A B، يعني من A ل B. ها A ونمشيو ل B، إذا فين ماشيين لتحت، إذا المتجهة AB. إذا المتجهة AB لوريجين دو فيكتور AB هي النقطة A، ليكستريميتي هي النقطة B. شوفوا غير لا فليش فين درناها. فوالا. وقالك دابا كونستروير جي ليماج دو I باغ لا ترانسلاسيون T. ها النقطة I بغينا ليماج ديال هاد النقطة I بلا ترانسلاسيون دو فيكتور AB. ها النقطة I لو فيكتور A B المنحى ديالو شنو هو؟ من A ل B كيشوف لتحت. و إي فين كاينه هنايا؟ إذا حتى النقطة جي اللي هي الصورة ديال النقطة إي خصها تكون هنا لتحت. حيت علاش؟ حيت إي جي لو فيكتور إي جي خص يكون عنده نفس المنحى ديال المتجهة A B. الصورة خصها تكون لتحت، غتكون بحال النقطة B، بحال ليكستريميتي اللي هي صورة. إذا هذيك النقطة جي خصها تكون هنا لتحت. إذا اش غادي دير؟ غترسم مستقيم كيمر لك من النقطة إي يوازي المستقيم AB، بحيث المسافة AB كتساوي المسافة إي جي، وتحدد لي النقطة جي بحيث AB جي إي هو متوازي أضلاع بكل بساطة. راه ماشي غدير شي النقطة جي غتكون هنا لتحت، ماشي ديرها هنا الفوق. غتشوف المنحى ديال هذيك لا ترانسلاسيون تي راه دو فيكتور AB. جيد.
اذا النقطه جي هي هذه، بحيث ا بي جي est un parallélogramme. هذه هي الطريقه ديال انشاء صوره نقطه بازاحه. شوفوا غير هذيك المتجهه راه ما كاينش شي حاجه. لو كان عندنا قالوا لك بالازاحه ذات المتجهه بي ا دو بي كي ترانسفورم بي اون ا، اذا الفوق، اذا هذيك النقطه جي غتكون هنا الفوق. لاحظوا، ولكن حنا قال لك ا اون بي. déterminer l'image de l'angle AID par la translation T. قال لك حدد صورة الزاوية AID بالإزاحة T. الإزاحة ذات المتجهة AB. باش نحددوا صورة الزاوية AID، الزاوية AID شحال عندها ديال الرؤوس؟ 3. هاد الزاوية شحال ديال النقط كاينين A، كاين I، كاين D. إذا اش غندير؟ je vais déterminer l'image de A par la translation T, l'image du point I par la translation T, l'image du point D par la translation T. هادوك الصور اللي غادي نلقى. شنو هي صورة النقطة A بالإزاحة ذات المتجهة AB؟ صورة النقطة A بالإزاحة ذات المتجهة AB، إذا خصني نرسم واحد النقطة أخرى بحيث هذيك النقطة أخرى AA مثلا كتساوي AB، راه هي نيت هاد B. صورة النقطة A بالإزاحة ذات المتجهة AB هي B. شنو هي ليماج دو بوين اي باغ لا ترانسلاسيون تي؟ راه ديجا اصلا درناه في السؤال الاول، راه رسمنا الصوره ديال النقطه اي بالازاحه ذات المتجهه ا بي اللي هي النقطه جي. اذا فوالا، شنو هي الصوره ديال النقطه دي؟ هاد النقطه دي بالازاحه ذات المتجهه ا بي. اذا خصني نرسم واحد النقطه اخرى بحيث مثلا هذيك النقطه دي بريم، بحيث دي بريم عنده نفس المنحى مع المتجهه ا بي، ويكون عندنا نفس المسافه. راه هي هذه النقطه سي، لان هاد ا بي سي دي اللي هو لوزونج راه هو باراليلوغرام، راه لو فيكتور ا بي راه كيساوي لنا لو فيكتور دي سي. اذا الصوره ديال النقطه دي بالازاحه ذات المتجهه ا بي او الازاحه تي هي النقطه سي. اذا الصوره ديال لونغل ا اي دي اش من هو لونغل بي جي سي. هاد لونغل بي جي سي ها هو هذا، هاد لونغل ها هاد لونغل هذا. اذا بكل بساطه الصوره ديال الزاويه ا اي دي اللي هي زاويه نورمالمون قائمه هي هاد الزاويه بي جي سي اللي غتكون قائمه، لان الازاحه تحافظ على المسافه وعلى الزوايا. اذا غنقول ليماج دو ا بار لا ترانسلاسيون تي، ليماج صوره النقطه ا بالازاحه تي يعني بالازاحه ذات المتجهه ا بي هي النقطه بي. ليماج دو اي بار لا ترانسلاسيون تي، صورة النقطة اي بالإزاحة ذات المتجهة ا بي هي النقطة جي. صورة النقطة دي بالإزاحة التي هي سي. إذا ماذا أستنتج؟ دونك ليماج دو لونغل ا اي دي هكذا، ا اي دي هبط بي جي سي اي لونغل بي جي سي. ودابا غادي نستنتجو السؤال باء اون ديدوير. اش غادي نقولو؟ حنا عندنا الزاويه ا اي دي، عندنا قطري المعين متعامدان، اذا هنا عندنا زاويه قائمه، هذه راه فيها 90 درجه. اذا الزاويه ا اي دي هي زاويه قائمه، اذا هذا المثلث ا اي دي هو مثلث قائم الزاويه في نقطه اي. اذا حتى الصوره ديال هذا المثلث اللي هو نورمالمون راه هو بي جي سي، لان الصوره ديال الزاويه ا اي دي هي الزاويه بي جي سي. ما دام الزاويه ا اي دي هي زاويه قائمه كتساوي 90 درجه، حتى الزاويه بي جي سي اللي هي الصوره ديال الزاويه ا اي دي حتى هي غتساوي 90 درجه. اذا غادي نديرو استنتاج، غنقولوا لو تريونغل ا اي دي اي ريكتونغل اون اي. هذا لو تريونغل ا اي دي هو مثلث قائم الزاويه في نقطه اي، لان لي دياغونال دي لوزونج ا بي سي دي سون بيربونديكولير اون اي، لان قطري المعين ا بي سي دي متعامدان في النقطة اي. ليماج دو لونغل ا اي دي وصورة الزاوية ا اي دي هي الزاوية بي جي سي. دونك لو تريونغل بي جي سي اي ريكتونغل اون كيل بوين؟ النقطة جي. نمروا لآخر سؤال. déterminer l'image du cercle E de diamètre dB par la translation T. قال لك حدد صورة الدائرة E التي قطرها دي بي. حنا غادي نرسمو هنا دي بي هو الاول، هنا ها دي ها بي. فوالا، قال لك واحد الدائره او التي قطرها دي بي. هاد دي بي القطر ديال الدائره. حنا الدائره
باش نرسموها خصنا المركز، والمركز هو كيكون منتصف ديال القطر. اذا غادي نديرو المركز لو ميليو دو دي بي اللي هو مثلا هذه النقطه. اذا هاد الدائره يكون لو ميليو ديال هذه النقطه، وغيمر لينا من الشعاع. مثلا حنا نفترضوا هذه النقطه راه اصلا هذا الدي بي راه المنتصف ديال القطعه دي بي هي النقطه اي. جيد، اذا هذه النقطه هي اي. اذا الدائره او غادي تمر لينا لو غايون اما يكون اي بي ولا اي دي، راه كيف متساوي حيت هاد اي منتصف دي بي. اذا هاد الدائره غتمر لينا من بي ومن دي. جيد، حنا غير رسمنا على الله وصافي. اذا هاد الدائره او غادي تمر لينا من نقط بي و دي، والمركز ديال الدائره هو المنتصف ديال لو ديامتر دي بي اللي هي نورمالمون النقطه اي. اذا ها القطر، ها لو ديامتر دي بي، الدائره او هي هذه هي او التي مركزها النقطه اي، لان اي سي لو ميليو دو دي بي. جيد، دابا حنا بغينا الصوره ديال الدائره او التي قطرها دي بي بالازاحه تي. هاد الدائره او المركز ديالها شنو هو النقطه اي. اذا خصنا نقلبوا على الصوره ديال النقطه اي بالازاحه تي. صوره النقطه اي بالازاحه تي هي النقطه جي. جيد، الدائره او كتمر لينا من نقاط بي و دي. النقط بي و دي كينتميو للدائره او. اذا خصنا نقلبوا على الصوره مثلا ديال النقطه دي والصوره ديال النقطه بي بالازاحه ذات المتجهه ا بي. الا بغينا الصوره ديال النقطه بي بالازاحه ذات المتجهه ا بي، هذيك الصوره ديالها غتكون هنا لتحت. اذا تكون لي ساهله نقلبوا على الصوره ديال النقطه دي. جيد، علاش؟ لان عندنا ا بي سي دي معين. الصوره ديال النقطه دي راه هي النقطه سي. اذا فوالا الصوره ديال النقطه اي اللي هي مركز ديال الدائره او هي النقطه جي، والصوره ديال النقطه دي هي النقطه سي بالازاحه ذات المتجهه دي. اذا صوره الدائره ليماج دو سيركل او دو سونتر اي اي لو سيركل دو سونتر جي اي دو غايون جي سي. حيت دابا هاد دي مع اي راه هما لو غايو، هذا ستان غايون. جيد، دابا حنا حددنا الصوره ديال الدائره او اللي هي واحد الدائره اخرى اللي هي او بريم التي مركزها النقطه جي وشعاعها، لان هاد اي دي راه هو نورمالمون المنتصف ديال القطعه دي بي اللي هو لو ديامتر. راه هاد اي دي كتعتبر شعاع. اذا صوره الدائره او هي الدائره التي مركزها جي، لان جي هي صوره النقطه اي بالازاحه ذات المتجهه ا بي، وشعاعها هي القطعه جي سي بكل بساطه. اذا فوالا اون اي milieu du diamètre de B, alors le cercle E est de centre I. إذن الدائرة E مركزها النقطة I. L'image de I par la translation T et J. صورة النقطة I بالإزاحة T هي النقطة J. إذن alors l'image du cercle E de diamètre dB par la translation T est le cercle de centre J et de rayon JC. إذن صورة الدائرة E التي قطرها dB بالإزاحة تي وهي الدائرة التي مركزها النقطة جي، لأن جي هي صورة النقطة إي بالإزاحة ذات المتجهة أ بي إي دو غايون جي سي. وشعاع الدائرة هي القطعة جي سي، لأن القطعة جي سي هي صورة القطعة إي دي بالإزاحة تي. عندنا إي منتصف دي بي، إذا هذه المسافة كتساوي هذه المسافة. إي منتصف أس هذه المسافة كتساوي هذه المسافة. وعندنا جي سي راه كتساوي اي دي كتساوي اي بي، لان هذه المسافه جي سي جي صوره النقطه اي بالازاحه ذات المتجهه ا بي. النقطه سي هي صوره النقطه دي بالازاحه ذات المتجهه ا بي، كتعني بان اي جي سي دي متوازي باراليلوغرام. اذا اي دي راه كتساوي جي سي وكذلك كتساوي اي بي. اذا صوره الدائره او التي مركزها اي هي الدائره التي مركزها النقطة جي وشعاعها هي القطعة جي سي.